40,643,000,000. يلا حزر فزر، واش شهريا ولا سنويا؟ سلام سلام، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير على الف خير. غادي ان شاء الله نحطوا واحد القناة اللي هي عزيزه على الكبير والصغير، تيتفرج فيها الكبير والصغير. طبعا عرفتوها من la miniature، اللي هي العزاوي family. خليكم معايا وان شاء الله تخلي لي واحد like واشتراك وتعليق والقنوات اللي بغيتو نعرفوا الارباح ديالهم. يلا هو نبداو على بركة الله. ملي قلبت على قناة العزاوي طلعوا لي بزاف القنوات ما شاء الله. كاين العزاوي family، كاين عزاوي vlog، كاين ابتسام العزاوي، كاين يونس العزاوي، يعني بزاف ديال القنوات. كاينين قنوات اخرين ما شاء الله تبارك الله، الله يزيدهم من نعيمه، لكن غادي نركزوا على القناة اللي فيها اعلى يعني مشتركين واعلى مشاهده. خليكم معايا. العزاوي family 2 عندهم 5.900,000، يعني قريب قتل 100,000، 6 المليون، وعندهم 1700 فيديو منذ إنشاء القناة. القناة نشأت في 16 أفريل 2020، والمشاهدات تقريبا، قراو معايا الا كان شي غلط قولوها ليا، على ما اظن 4,146,254,810 ديال المشاهدات منذ انشاء القناه. انا راه هادشي ديال الارقام خاطيني. قناة العزاوي غنية عن التعريف، كما كنت نقول لكم، تيشوفها الصغير والكبير. ما شاء الله عندهم مشاهدات طالعين فايته 1.5 مليون، تيحطوا تقريبا يوميا فيديو كل نهار. كما تشوفوا مشاهدات عندهم طالعين، وهما تيديروا فلوغات ديما تينوعوا، العائلة تكون حاضره معاهم، وليداتهم حاضرين معاهم، داكشي. كما قلت لكم هي قناة ديال العائلة وهما مسمينها يعني العزاوي family، يعني راه ديال la famille، كلشي يتفرج الصغير والكبير. كما تنقولوا مشاهدات طالعين ما شاء الله مليون، 2 المليون، ولكن ملي تنشوفوا المشاهدات اللي كانت قبل غادي نعرفوا بان هذه المشاهدات لا تساوي شيئا. كما تتشوفوا راه كانت عندهم المشاهدات ب 40 مليون، 30 مليون، 20 مليون. وكما قلت لكم في الاول بانني لقيت بزاف ديال القنوات، ملي تنقولوا هذه two يعني الثانية وان هي طالعه على الاصلية اللي هي العزاوي vlog، وكاينه قناة ديال المراة ديالو وقناة ديال الابن ديالو. منين شفنا دابا يعني المشاهدات كي دايرين وشحال من فيديو تيحطوا، غالبا تيحطوا فيديو حتى جوج فيديوهات في النهار، واني غالبا فيديو في النهار. غادي نحاولوا نشوفوا الارباح ديال القناة ديال العزاوي الشهرية والسنويه. خليكم معايا. اللي وصلت لهنا خلي لي واحد like وخلي لي تعليق محفز او انتقاد، وقولوا لي شنو هما الحوايج. كاين بين الحوايج اللي جاوني في تعاليق انك تتهضري بزاف، تتشرحي على اليوتيوب، فغادي نحاول انني في الفيديوهات غادي نحط لكم الارباح directe باش اللي بغى يشوف الارباح يشوف الارباح ويخرج. وما بعد الارباح غادي نحاول كل مرة نجبد نقطه، حيت كاينين الناس اللي بغاو يعرفوا خبايا اليوتيوب وداكشي اللي عرفتو انا في المدة ديال 10 سنين ديال اليوتيوب وديال القنوات. هاد القناة ديال العزاوي تبارك الله ما شاء الله، كما قلت لكم بانهما مواظبين تيحطوا كل نهار والمشاهدة ما شاء الله طالعه، فالارباح الشهرية تتراوح بين 40 مليون و 643 مليون. ايه الارباح الشهريه. اما الارباح السنوية فتتراوح بين 379 مليون وبين 6 المليون ديال الدولار. كما قلت لكم الارقام حتى لهنا وهداو عليا، انا حدي غير الملايين، مانيش مع الملاير. حسبوا لي نتوما، قولوا لي شحال هاد 6 المليون ديال الدرهم. كما قلت لكم ما شاء الله تبارك الرحمن، فعلا قناتهم ما غاديش تنزل على 40 مليون، لان هاد النوع من الفلوغات تيتشافوا من الاول حتى الاخر، وهما فيديوهات اللي هما طوال وفيديوهات مشوقين وكيستاهلوا. يعني فوق 40 مليون تتكون شهريا. انا اللي نقول لكم غادي تكون 100 مليون شهريا الفوق. اي ها سيدي، وني العزاوي راه كانوا بادين من الاول، كانوا تيديروا يعني برانكات، فلوغات، كانوا تيديروا مقالب بيناتهم، مقالب اللي تكون بعض المرات صعيبه. هادو من بين القنوات اللي كانوا الاوائل. كما تنقول لكم دائما حنا هنا ماشي باش نحسدوا، هنا باش نبينوا بان القنوات عندهم ارباح وباش نحفزوكم باش نتوما تنوضوا دير قنوات وديروا واحد الدخل اضافي، واخا عندكم دخل. اولي. كما تعرفوا بان الحياة صعيبة والدراري دابا متطلباتهم كثيرة. غادي نحاولوا نديروا اطلالة على قناة ابتسام العزاوي بما انها حتى هي فيها مليون مشترك. غادي ندوزو على غير مرور الكرام وغادي نشوفوا شحال تيربحوا شهريا من هاد القناة اللي هي السيدة ديالو. وكما تتشوفوا بان هذه 5 شهور ما لاحتش في، وكان بامكانها يعني اي فيديو دار في ديك القناة بانه يتبدل غير شوية المونتاج ويتحط في هذه القناة. ما عرفتش علاش ما تتحطش، وكانت فيها المشاهدة طالعه حتى هي راه تتوصل حتى المليون. كما غادي تشوفوا الارباح ديال القناة، واخا يعني ما تحطش فيها باقا تدخل الارباح، لان الفيديوهات تيتشافوا واخا انهم فيديوهات قدام. خليكم معايا. القناة ديال ابتسام او الارباح الشهرية ديال قناة ابتسام العزاوي تتراوح بين 5000 درهم، نقولوا اكثر من 5000 درهم، نقولوا 6000 درهم و8 المليون، والارباح السنوية بين 6 المليون و 107 ديال المليون. كما شفتوا ارباح اللي هما صحيحه، يعني منضه صحيحه. ملي شفتوا القناة ديالها راه الفيديو تيضرب مليون، مليون ونص، 2 المليون، يعني راه كون خدمات على القناة ما غاديش تنزل حتى على 20 مليون 30 مليون شهريا. يمكن ديك القناة الاولى يعني باش يديروا فيديو يعني فيها تعب، جاوهم 2 قنوات ولا 3 بزاف، داكشي علاش ما تتلفش في ديك القناة، او يمكن اكتفاو بديك القناة، الله اعلم. المهم حتى هاد القناة راه فيها مدخول اللي زوين، ما غاديش ينزل على 10 المليون شهريا، واخا انها ما حطاتش 5 شهور هادي. نتمنى ان شاء الله انكم استفدتوا من هذا الفيديو ديالي، وكما تنقول ديما ماشي حنا هنا باش نحضروا الارزاق ديال الناس، وانما هنا باش نوضحوا للناس بان اليوتيوب فيه فلوس. وكما شفتوا شحال الناس هجروا اليوتيوب وكانوا مشاو لانستغرام وتيك توك، ودابا بداو تيرجعوا لليوتيوب، لان اليوتيوب وفيه واحد الدخل اللي هو شهري. نقولوا الانستغرام فيه الاشهارات، واني راه يقدر يجيك اشهار في هذا الشهر ما يجيكش الشهر الجاي، واني اليوتيوب اللي خدمتي عليه عندك واحد المنظه اللي هي قارة، واخا ما نقولوش ان المدخول يعني الارقام قارين، وان ضروري تيكون خلاص اللي هو قار. الناس اللي حادقين اللي دخلوا يعني الملايين من اليوتيوب مشاو داروا مشاريع ما تيعولوش غير على اليوتيوب. وقناة العزاوي هي غنية عن التعريف، قناة اللي هي كبيرة ما نحتاجوش اننا نعرفوا بها، لان كلشي الناس كما قلت لكم الكبير والصغير تيعرفها. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون لقاكم بخير، ونتمنى ان شاء الله انكم ربي يرزقكم من رزقه الحلال، حيت ديما كاينه علامة استفهام هاد الفلوس تنظن بانهم حلال، يعني مادام تندير فيديو اللي ما فيش يعني اخلال بالذوق العام، ما فيش يعني شي حاجة ديال الشوهه، تنكون انا وولادي وندير واحد ال prank، تنكون انا وولادي خارج واحد الخريجه وتنصورها، اولا الناس بحال واحد القناة الحجاجي je crois تتعجبني، تيخرج تيمشي يعني تيجول تيبين لنا مدن ولا واحد تيبين لنا الثقافات وهذا. ما تنظنش ان هاد الفلوس الحرام، تنظن الفلوس الحرام هما ديال الشوهه على ما اظن، والخوض في الاعراض. قولي بركة عليك حتى لهنا، بركة عليك، والسلام عليكم، bye bye.